السلام عليكم. دونك من بعد ما شفنا لي زيزومير دي زالكان كونسيرنون ايزومير دو شين اللي شفناه دابا قبل، اذا دابا غادي نشوفو لي زيزومير دو بوزيسيون. دابا خذوا معايا مثلا هاد ليكزامبل. عندنا هاد لا شين، عندنا سي اش 3 سي اش 2 سي اش 2 سي اش 2، عندنا سي اش، عندنا دو زالوجين، عندنا مثلا كلور وعندنا البروم. داكوغ. اذا لا فورمول بروت ديال هاد الكومبوزي هي هادي، هي سي 1 2 3 4 5، دونك سي 5 اش، دونك 3 جوج هي 5 زيدها جوج، دونك 5 6 7 8 9 10، دونك 10. وعندنا بي ار وعندنا سي ال. هذه هي لا فورمول، هذه هي لا فورمول بروت ديالها. دابا غادي نحاولوا نديروا لي زيزومير دو بوزيسيون. اش كنعنيو بلي زيزومير دو بوزيسيون؟ غنخليو لاشين، نقدروا نخليو لاشين كربوني هي ما غاديش نقيسوها، وغادي نشوفوا لي هاد البوزيسيونمون ديال سوا الكلور ولا البروم. داكوغ. دونك غادي نبدلوا لهم لي بوزيسيونمون ديالهم ونشوفوا شنو غادي نلقاو. دونك هنا اذا غادي ناخذوا مثلا، غادي نفيكسي واحد وغادي نبقاو نبدلو بالاخر بلي زالوجين. غنخلو البروم باغ اكزومبل في الكربون رقم واحد، والكلور غادي نبقاو نبدلو لي بوزيسيون ديالو. من بعد غادي نخليو الكلور مثلا فيكس في واحد الكربون، وابخي غادي نبداو نبدلو عليه. دونك لو نو بعدا ديال هذا، دونك بيان سور الاسم غنبداو الترقيم من هنا 3 4 5. دونك الاسم هو دونك هنايا عندنا دو راميفيكاسيون، عندنا البروم وعندنا دو زالوجين، عندنا البروم وعندنا الكلور. دونك شكون اللي كيسبق في لوردر الفابيتيك؟ بي. وعندنا سي، دونك ا بي سي، دونك هذه هي الاولى عند سي. دونك شنو غادي نديرو؟ غنديرو ان برومو تيري ان كلورو. اذا لاشين لا بلي لونغ فيها 5، دونك بنتان. داكوغ. دونك هنايا غادي نحاولوا نديروا لي زوزومير ديال، اذا بحيث تكون عندهم ميم فورمول بروت، نحافظوا على هاد لا فورمول، ولكن لا فورمول سيمي ديفلوبي غتختلف. دونك غادي نخليو هاد لاشين كربوني قلنا كيف ما هي. اشنو غادي نحاولوا نبدلو؟ غادي نحاولوا نبدلو البوزيسيون ديال سي ال باغ اكزومبل. دونك عندنا بروم، عندنا ناخدو البروم في بلاصتها 1 2 3 4 5. دونك 1 2 3 4 5. دونك البروم نخليوه هنا والكلور غنديروه هنا. هنايا دونك شحال غادي تخصنا؟ هنا 2 هيدروجين، لان ها واحد، ها الليزون الاخرى بالنسبه للكربون، هذه ليزون هذه ليزون، شحال خاصو 2 ليزون. علاش؟ لان حيدنا هاد الكلور ديناه هنا، دونك دينا هاد الكلور هنا، دونك هذا خاصنا نحيدو ليه هيدروجين. هاد الهيدروجين فين غادي يجي؟ غادي يجي هنا، بحال بيرميتو، يعني بيرميتو البلاصه، بدلو البلاصه، شونجوها، تبادلوا. دونك هنا بيرميتاسيون يعني تبادلوا. دونك هنا عندنا اش ولا لا سبستيتيسيون، on a substitué l'atome d'hydrogène par un atome ديال بدلنا l'atome ديال الهيدروجين بالاتوم ديال الكلور. دونك H2 H2 H3. داكوغ. دونك هنايا النيميروتاسيون بيان سور غادي نبداو من هنا، لان هي اللي غتعطينا لي زانديس لي بلي با. دونك لو نو هنايا هو ان برومو، ان برومو، un bromo, 2 chloro pentane. لاحظوا معايا هنا الاختلاف فين كاين غير في البوزيسيون ديال، غير في البوزيسيون ديال البروم وديال الكلور. لا شين برينسيبال ما قسناهاش، صافي نخليوها. دونك هنا ميم شوز، لا شين غنخليوها نحطوها كما هي 1 2 3 4 5. البروم اوسي نخلوه. الكلور غادي نبدلو ليه هاد المره بوزيسيون ديالو هنايا. دونك هنا H2 H2 H H2 H3.
دونك نبداو 1 2 3 4 5. دونك كاين اللي غادي يقولك نبداو الترقيم من هنا 1 2 3 1 2 3. لا، لان هذا البروم الكربون رقم 1. دونك لانديس لو بلي با اللي غادي يعطينا لي زالوجين في المرتبطين بالكربون رقم 1. دونك لو نون 1 برومو 3 كلورو بنتان. صافي. دابا غادي ناخدو اوتر هذا يعني اوتر ايزومير دو بوزيسيون. فين غادي نديرو هذا؟ غادي نوضعو هنا. دونك عندنا 1 2 3 4 5. دونك هنا Cl، اذا H3 H2 H2 هنايا H2 هنايا Br. دونك دائما هنايا لي زالوجين و لي كلور نحاولو نبينوهم مزيان باش نعرفو البوزيسيون ديالهم فين كاين. دونك 1 2 3 4 5 مزيان. دونك لو نون هو 1 برومو 4 كلورو بنتان 4 كلورو بنتان. بوزيسيون الاخر فين غادي نديرو؟ غنديرو هنايا باردون ليزومير الاخراني غادي نحاولو نديرو سي ال في الاخر. دونك 2 2 2 2 هنايا بي. داكوغ. دونك لو نون بيان سور كنسبقو الكلور على البروم. دونك نيميرو 1 2 3 4 5. دونك 1 برومو 5 كلورو بنتان. تري بيان. دابا عندنا اوتر ايزون. دابا كنا ديجا تنبدلو البوزيسيون ديالها. دابا هذا نخلوه هنا، غادي نحاولو نبدلو البوزيسيون ديال البغا. داكوغ. دونك 1 2 3 4 5. سي ال نخليوه هنا. البغوم كان في رقم 1. دابا غادي نبدلو ليه البوزيسيون رقم 2. دونك دائما نيميروطاسيون. دابا من غادي نبداو؟ غنبداو من هنا ولا غادي نبداو من هنا؟ بيان سور غادي نبداو من هنا. علاش؟ لان هذا هو اللي كيعطينا رقم 1. صافي. لان هذا هو اللي كيكون ليي يعطينا لي زانديس لو بلي با. دونك هنايا 1 2 3 4 5. دونك هنايا بيان سور H3 H2 H2 H2. دونك لو نون هو 2 برومو سبقنا البروم بيان سور لوردر الفابيتيك. 1 كلورو بنتان. داكوغ. دابا اوتر غنبدلو عاود البوزيسيون ديال البروم هنا بي ار و سي ال يبقى في بلاصتو هنا H2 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 H3. داكوغ. سي ال نيميروطاسيون بيان سور من هنا هي اللي كتعطينا لانديس لو بلي با. دونك الاسم هو 3 برومو 1 كلورو بنتان. داكوغ. دابا نحاولو نبدلو البوزيسيون هنا. عندنا 1 2 3 4 5. دونك سي ال كانت في الكربون رقم 3. دابا غتمشي للكربون رقم 4. اذا هنا اذا هنا H2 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 H3. دونك كربون رقم 1 2 3 4 5. دونك لو نون هو 2 برومو 1 كلورو
كلورو بنتان. شوفوا معايا هاد الكومبوزي مزيان هذا، شوفوا معايا هاد الكومبوزي الاول هنا. شنو الاختلاف بيناتهم؟ الا شفنا هنا، هنا البغون في رقم 1 والكلور في رقم 2 ياك. هنا الكلور في رقم 1 والبروم في رقم 2. هادو واخا الى شفنا لا ستركتور نقدروا نقولوا راهم بحال بحال، ولكن نردوا البال. دابا هنا 1 ولكن هنا شنو كاين؟ كاين 2. هنايا 1 ولكن هنا شنو كاين؟ 2. داكوغ. اذا هنا راه مبدلين لي بوزيسيون، بيرميتين البوزيسيون. دونك هادو هما لي زيزومير. الا درنا الا جبنا هذا هنا، ردوا معايا البال. الا جبنا هذا هنا، كاين شي حد غادي يقول لك علاش لي ما نجيبو هذا هنا؟ الا جبناه هنا غادي نحصلوا على نفس الكومبوزي اللي عندنا في الاول. صافي، غيولي عندنا نفس الكومبوزي. هاني نبينو لكم هنا 1 2 3 4 5. عندنا السي ال هنا والبي ار كانت هنا، غادي نجيبوها هنا. صافي. دونك عندنا اش 2 اش 2 اش 2 اش 3 1 2 3 4 5. شوفوا هاد الكومبوزي مزيان هذا، وشوفوا هاد الاولاني. دونك هذا ماشي ايزومير لانه ديجا راه لقيناه عندنا. يعني الا كتبنا لو نو غنلقاو ميم نو اللي ديجا عندنا في الاول، دونك هذاك غنحيدوه. داكوغ. اذا نردوا البال مزيان، الله يرضي عليكم فاش تبغوا تقادوا لي زيزومير كنديروا جميع الاحتمالات الممكنه. صافي. وما ننساوش لو نو باش في الاخر ملي نقارنوا لي نو. الا عندنا شي لو نو بحال هذا نقدروا نديروها، ولكن في الاخر ما غادي نقارنوا الاسماء غادي نلقاوها كتعاود، دونك غادي نضربوا عليها. داكوغ.